السلام عليكم، اهلا وسهلا البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اش اخباركم؟ غيوب هادي، واش من غيوب من يوتيوب، ولكن ان شاء الله غادي نحاول نرجع معكم البنات. المهم رجعت من بعد هاد الفرحة هادي، وجدت هاد الطبيله هادي، فرحه واش من فرحه. يبان لكم صوتي عيان، الصراحة من الغوات وضربني البرد المهم البنات غادي نحاول ندير ما في جهدي باش ما غاديش نولي نغيب على اليوتيوب، واخا غادي نحاول نبقى نحط غير مرة في السيمانة ولا جوج مرات، ومن القدام ان شاء الله علاش لا كل نهار او نهار او نهار لا، ونحاول نرجع كيف كنت او احسن. المهم راه نتمنى تجيو عندي الانستغرام، غادي نخلي لكم لتحت هاد la tarte راه حطيتها في الانستغرام، وقلت علاش لا ما نشاركهاش مع البنات في يوتيوب، واخا شوية تصوير كنت مصوره طول، وعلى حسب انستغرام راه تقريبا يا نهار ونهار لا كنحط وصفات وكنحطهم زعما كيجيني ساهلين لا في المونتاج ولا في التصوير ولا في كل شيء كيجيوني ساهلين. وحتى باش كنت عكست شوية على اليوتيوب حتى المشاهدة كانت ناقصه، ولكن غادي نحاول نحط باش نرجع، زعما علاش لا ما ترجعش المشاهدة كيف كانت وحسن زعما. نتمنوا المنتخب يفوز في هذا نصف النهاية ويدوز النهاية ونديو الكاس، علاش لا، وتكمل فرحتنا. حتى حاجة ما مستحيلة، نديروا النية كيف قال الركراكي ونفرحوا معنا جميع المسلمين والعرب والافارقه وكل شيء فرح معنا، والحمد لله جات هاد الفرحة هذه في وقتها من بعد ما كلشي الناس كيعانيو من هاد الغلاء الاسعار، يعني كلشي كان محتاج هاد الفرحة هذه، الحمد لله. وجات الشتاء وجات الفرحة ديال الفوز المنتخب، جوج فرحات الصراحة، كلشي كان محتاج هاد الفرحة هذه. المهم كثرت عليكم الهضرة، غادي ندوز نحضر معكم الجينواز وهاد la tarte. المهم خديت 5 البيضات وكاس سكر سنيده وطربتهم حتى تضاعف الحجم ديالهم، من بعد ضفت لهم واحد الخمارات الحلوة من فئة 8 غرام، وضفت لهم كاس ونصف نتاع دقيق، وبقيت كنطلع من التحت للفوق باش ما يخرجش داك الهواء وصافي. ودرتها في moule كيف ما كتشاهدوا مربع، ودخلتها للفرن صافي. هنايا خرجتها وكنت مونطيتها غير ب la crème fraîche، غير عادية من الداخل ماشي شي حاجة، ب la crème fraîche، وكنت درت لها اللون على اساس جبت اللون احمر، وراه غادي نوريه لكم هنايا باش ما تطيحوش في الغلط اللي طحت فيه. خصكم ضروري تقراو، شوفوا كيبان بانه احمر ولكن هو راه ماشي احمر، هو راه المهم كيعطي هذا اللون هذا، واخا كنت كنزيد عليه نزيد وكيعطي هذا اللون هذا orange. المهم غادي نخدم معكم بالزربه، اسمحوا لي على التصوير حيت قلت لكم كنخدم في انستغرام وما كنطولش في الفيديوهات عليها، غير من الانستغرام قلت نطلع عليكم بعد هاد الفرحة ونشارك معكم هاد la tarte هادي. هنا عندي 4 نتاع الجيلاتين، وعندي 100 غرام نتاع الشوكولات، وعندي 75 غرام نتاع الماء، وعندي سكر سنيده 150 غرام نتاع سنيده، و100 غرام نتاع الجليكوز، وملون بطبيعة الحال كتختاروه اللي بغيتو، وعندي 70 غرام نتاع حليب المركز. اول حاجة خديت هاد الكاسرول درت فيها الماء ودرت فيها الجليكوز، وغادي نضيفهم على البوطه حتى غادي يغلاو وغادي يذوب داك السكر مزيان. من الاحسن ناخذ السكر يكون رقيق، ومن بعد ما غنحيدوهم من البوطه غادي نضيفو عليهم حليب مركز والشوكولاط حتى يذوب، وداك الجيلاتين كنت رقدته قبل في الماء يكون بارد باش ما يذوبش صافي. وغادي نضيف كلشي مع بعضياته وغادي نخلطو، خلطت هنا حتى الحليب المركز صافي. وغادي ناخذ واحد ال mixeur وغادي نطحن كلشي مع بعضياته، ومن بعد ما غادي نطحنهم ضروري خصنا نصفيوهم. وهنايا اللون كتبقاو تضيفوه درجات حتى كتحصلوا على اللون اللي بغيتو، وكنحاول نحيد دوك الحبيبات غير بالمعلقه كيف ما كتشاهدوا مع الجناب صافي. هنا حصلت على اللون اللي بغيت، انا بغيت احمر على حسب الراي نتاع المغرب صافي. كيف قلت لكم كنصفيوه من بعد ما كنطحنوه في ال mixeur باش كيجي معنا داك اللمعان بحال ديال المحلات الكبرى ولا بحال ال pâtisserie ولا. المهم هنا راه كنت كنوريكم داك الغلط اللي كنت وقعت فيه، وكنوريكم داك اللون مكتوبة فيه داك الشمس، اللون زعما ديال الشمس، غير هو انا كنت كنضيف اللون وكنعاود كنضيفو باش عطاني هاد ال orange، كنقول مالو ما بغاش يحمر زعما يعطيني اللون الاحمر، وكنزيد عليه. هو راه عاد رديت البال لهذا، عاد رديت البال بانه راه زعما من اللون، من انا اللي غلطه، ماشي زعما راه هو فيه ال défaut ولا شي حاجة. وقلت زعما مزيان اللي ما رديت له البال، حسن ما كان ما درتو في ال glaçage كان راه مشكل، كان تخربق لي في اللوانات يعني من الداخل. ماشي مشكل، هي راه غادي تغطى، يعني انا باغية الوجه ديالها هو يكون احمر، اما من الداخل ماشي مشكل، واخا جاني داك ال orange ماشي مشكل. المهم هنايا البنات كيف ما كتشاهدوا شديت درت لها هاد النجيمه وهاد الكره هادي، يمكن لكم ديروا عجينه السكر وديروا لها اللون الاخضر وديروا بها نجيمه وصافي. سمحوا لي على هاد التصوير بزاف بزاف، حيت كنت قلت لكم ما كنتش كاع ولا نحط في يوتيوب حتى جات هاد الفرحة نتاع المنتخب، قلت علاش لا، قلت علاش لا، كلشي مريض حتى ولدي بالفرحه كلشي مريض والله العظيم. خرجنا وفرحنا في الشارع وكان البرد والشتاء، المهم ماشي مشكل، المهم ما يفوزوا حنا غنبراو. كيف قلت لكم البنات كنصور على حساب انستغرام وصافي، وقلت علاش لا ما نشاركش معكم هاد الفرحة ونتفكركم، حيت شحال هادي ما حطيتش في يوتيوب وهذا الشيء اللي كاين، وغادي نحاول وندير ما في جهدي باش كيف قلت لكم نرجع ان شاء الله اليوتيوب ونبقى نحط معاكم. ونتمنى تجيو عندي الانستغرام، راه كنحط يوميا ستوريات، وتقريبا نهار ونهار لا كنحط شي وصفه وصافي. المهم درت هاد الطبيله هادي على حسب الفوز، بالفوز وبالفرحه، درتها بكل الفرحة ودرتها وانا فرحانة وبكل حب. المهم البنات كنتمنى يكون هذا الفيديو خفيف ظريف عليكم وطللت عليكم، ونتلاقاو ان شاء الله في شي فيديو جاي، وان شاء الله غادي ندير ما بجهدي كيف قلت لكم، كنقولها وكنعاودها باش ما نغيبش. وكنتمنى يا ربي يا ربي كلشي كيدعي ونديروا النية كيف قلت في الاول، باش ان شاء الله علاش لا ما يديوش الكاس ونربحوا وتكون الفرحة، وتكون واحد الفرحة بوحديتها والله العظيم. يلا البنات نتلاقاو فيديو جاي، و bye bye عليكم.